والو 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 والو، قال لي خير وبركه. بالبلاصه هذه وين كان بال marteau بكور والله ما ياخذ بها، كانت حجره سيزن تاع حجره. نهار اللي داروا الربطه هذه وين الدورة هذه اخذ الفلاحة وسهول لك. قبل هنا ما كان والو، كانت واد جارح صالح كلش، غار الحجر برك. من نهار اللي داروا الربطه هذه وين مخدوم هذاك راك تشوف في النعمة. العام اللي فات الماشينه هنا ديت منها 35 غنطار في هذه الدورة برك، 35 غنطار قمح في الدورة هذه برك راك تشوف فيه.